السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين متهنيين. نتمنى يا ربي يلقاكم من الفيديو في اتم الصحة ان شاء الله. نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم سهيلة والعائلة ديالها ان شاء الله. المهم هنايا كما كتشوفوا بدينا كنوجدوا يا اختي العيد. بعدك مبروك عواشركم، عواشر مبروكه، الله يدخل عليكم هاد العواشر بالصحة والهنا وبداكشي اللي كتمناو يا ربي يا الحبيب يحقق لكم سيدي ربي. المهم هنايا البنات الصباح بكري مشاو ماما وبا البنات لل marché. الصراحة السخره ديال السخره مجموعة والله العظيم الا كتحضر الله سبحانه وتعالى فيها البركة، وما كاينش ما احسن من السخره مجموعة والله العظيم. ديك الكيلو يلا كتجيبو كيمشي كتقيد ماشي مجاعي مع الطريق وصافي. المهم هنايا با راه جالس كيطلع على السخره. هنايا ركبنا هاد الباركو هذا وعوضناه وحطنا يعني داكشي اللي ما نحتاجوش فيه. ايوا وركب ديك الشبيكه الزرقاء. وهنايا غنحطو البطاطا، جبنا البنات شكاره ديال البطاطا يعني من ال marché. المهم مجموعة احسن، لان كما قلت لكم كيلو كتقايل ماشي ما جابه 2 كيلو 3 كيلو والو. ايوا يا البنات قلنا نمشيو لل marché ونجيبو السخره مجموعة احسن واحسن. المهم جبنا شكاره ديال كما شفتوا معايا ديال البطاطا، وغنجيبو شكاره ديال البصله. عاد بقينا يعني في الدار ما تضربش في الخوا. المهم جبنا البطيخ وجبنا حتى الدلاح وهادشي اللي جبنا. وقلت ضروري نشارك مع خوتي هذا الفيديو هذا. المهم اللي كنخيف نهارنا حنا كنشاركو معكم. المهم كنتمنى ما تبخلوش عليا من ال like فضلا وليس امرا. المهم هنايا با هو جالس كينقي في ديك التراب ديال البطاطا. صراحة البطاطا واعرة يا البنات، صدقات غزاله كطيبة كتجي حلوة، وحتى في القلي كتجي واعرة، كتجي مزيونه. المهم بزاف يعني البطاطا ديال القلي كتجي مزيونه بزاف. وبالنسبة للسوق صراحة شوية ال marché حسن جاني زعما الثمن يعني طايح شوية ديال يعني ملي كتمشي لل marché حسن من الحانوت. المهم حنا ستفنا ديك البطاطا والبصله والثومه والبطيخ عملناه تما والدلاح. ايوا صافي هنا وريتكم الباركو كيفاش رجعناه بعد ما نظمناه يا اختي وتولناه وصافي. هنايا الساعة انا مشيت direct البنات، كباقي عندنا شي قشوع باش نحكم. والله نتوما عارفين العواشر هادي واي حاجة خصها توسخات في الدار خصنا ندوزو عليها، عواشر ولا ماشي عواشر. ايوا عطيتهم واحد الفركه فاعله تركه، وخصوصا هاد الكوكوط هادي كانت توسخات الصراحة الله. ايوا عطيتها واحد الفركه فاعله تركه، والقشيعات كامل اللي كانوا عندي اللي كانوا يعني جبرتهم مسخر انا غسلتهم. وهانتوما يا البنات عيب الصابون ديال القشوع والحلفه الرقيقة يعني ديال جيكس، وعطيتهم واحد الهرده وخرجوا كيشعلوا. هانتوما البنات شفتوا. ايوا وهنايا رانا كنغسل ونحط هنايا في هذا السريجم هدايا. ومن بعد ما ساليت ها هما يا البنات كاملين حطيتهم تما يتشمشوا، وغسلت حتى ديك البلاكار ديال البلاستيك، ديك الشبيكات، القشوع ديال الميكا كاملين. ومن بعد جيت هنا نشارك معكم، كنت خرجت انا وماما وتقضينا داكشي اللي باقي خصنا يعني اللي نحتاجو في العيد ان شاء الله يا ربي. المهم جبنا كرتونة ديال البيضات، جبت ديك القرعة ديك راهي كنت غنشريها في الاحمر البنات، ولكن ما سبتش، جبت في الموف والشبكة ديال الشوايه وهذاك واحد المعلقات واتاي وميكه ديال الزبيب اعزكم الله، ونص كيلو ديال الطحين ديال الزرع، و10 دراهم ديال سني اسمو ديال الزبيب، و10 دراهم ديال التحميره والنيفيا وكنور وكيكس الراية نقول هرنيز يعني كنعملوا البنات مع الحليب. وهنايا ديك الميكه ديال يعني ديال اللحم والمنطل، جبت المنطل ديك الكشاف لان باش نعملوا الطبلة مع المنطل ديال اخر ديال الثوب، و paquet ديال الكيسان داتاي والسبيو وال paquet ديال الملحة وديك المنطل القهوي حتى هوايا. وهنا هذا ديال الفليط، وجبنا كيلو ديال السميده ونص كيلو ديال البرقوق مع ديك الخمارات ديال الحلوى البنات وصافي. والحليب السالم ديال راين كنعملوا الحليب ديال سالم. وجبت 2 كيلو ديال الزيتون، وجبنا السكسو والقرعه ديال الشامبوان والقرعه ديال الخل، وجبت حتى ديك العلاقة كنت غنعملها البنات في الكوزينة نعلق فيها، وجبت الحامض. ايوا هذا مكان. وجبنا هاد الطبية هادي نعملوها حتى الباب. ايوا هادشي اللي جبنا يا البنات. المهم هذه هي السخيره ديالنا ديال العيد. والخال. ايوا هنايا صافي بعد ما شاركت معكم المشتريات اللي جبنا، جيت هنا direct البنات، كان طاح الليل، بعد تغدينا وارتحنا. ايوا وجيت هنايا البنات نركب داك البلاكار هدايا باش نرجع فيه ديك المعلق، شلا معلق شلا فراشط، المهم خصهم ضروري يتحيدوا ويتعدلوا في بلاصتهم. المهم مجر واحد غنعمل فيها البنات خاص المعلق، يعني الصغر والكبر غنخلطهم، وواحد ديال اللي غنعمل فيه المواس، واخرى نعمل الفراشط. الهضرة ما كتبغيش تخرج. ايوا شوفي هنايا جالسة كدور بيا وتلعب ديك الريز ديال البوطه، تخيل عاد شفتها والله ما شفتها ديك الساعة، قلت هي خصني دغيا نسالي. ايوا صافي البنات، واحد البلاصة نعمل فيه هذيك الصفايه ديال القهوة، من ديك الصفايه الصغيرة. المهم كل مجرد شنو نعمل فيه، المهم نعمل فيه ديك التخربيق هذاك. ايوا هادشي اللي كاين البنات، وغنركن ديك القشيعات ان شاء الله غادي نرجعو من بلاصتهم يا اختي ان شاء الله يا ربي. المهم ما نساونيش من ال like اللي وصل حتى لهنا، انا فكرتكم في ال like، عملوا ال like البنات، عملوا ال like وشجعوا اختكم. ايوا هاد الشيء اللي كاين الحبايب ديالي. المهم هنايا داك شنو اسمه هادو ما نعملهم هنايا ديال البغرير، وهذا غنعملهم فوقي في المجر الفوقاني، هذه هي اللي كنطحن بها الثومه. وهادو الصراحة ما عجبونيش، هادي اللي كاين الخلاط الكهربائي وداك الشيء غنمشي نعملو في البلاكار، غنعملهم تمايا. وهنايا ديك الخماره واقيلا صبتها حيدتها. وهادو ديال الحلوى كنعدل الحلوى، يعني راه كنصاوب بها. وهذيك ديال عاوتاني ديال الشباكيه صافي عملتهم في هاد الميكه هادي، وغادي نحيدهم باش منين نحتاجهم يعني نصيبهم. المهم نعمل كل حاجة في بلاصتها البنات. ايوا شفاء هنايا كتقول لي عطيني الهادي عطيني هادي، وعبيد راه هو عاد شفتوها وجا عندك الراس البوطه. العيال هما هادو ما كتحيدهم ماشي ماجي شي ماشي. الله يحفظهم ويرزق يا ربي كل واحد اللي كيتمنى الذرية الصالحة واللي كيتمنى شي حاجة يا ربي يلحقوا بها. وهنا بنات ديك الشبيكات الحمر عملتهم في النبيره لان عندي خاص النبيره، وصافي عملت ديك بلاكار عملتهم هاد الاتجاه هذا. ومن بعد ما ان شاء الله المهم نعملو من الاتجاه هذايا، من بعد غنرجعو حدا الجهة ديال السرجم، ما يعجبنيش تما وغادي نحاولو. وديك البراد هي البنات هذاك طاير له يدين ديالو تا من بعد يعني عاد نعدلو، عملتو مور شنو اسمه يعني مور ديك الكيسان. وصافي عجبد البرمة وقشعوا اللي باقيين نعدلهم في بلاصتهم. هنايا طلعت فوق اللرنيه اختي، هي بلاكار عالية الحبيبة ديالي، ما كاين اختي يجري يجري عليا ونجري عليك. وهنا البنات والله العظيم الخطاطيت الفول ما عرفتش اين ديال البراد اين ديال ديك الغلاي هذا الصغير كنطيبوا فيه الماء ديالها تاي وتخربق لي ديك البلعه ديال الخطاطي. ايوا بقيت كنقيس هذا نقيس هذا، ماما قالت لي لا ماشي ديال البراد. المهم حتى صيبتو، ماما جات لهنا دعاوني دعاود يعني ديك اللورنيه من تحت كاملة دعاوده. بعد ركن كل حاجة بلاصتها، قالت لي هادو ما خصهمش يكونوا هنايا. المهم تولات على طريقتها يا اختي اييه وصافي. وهنايا عملت ديك القريعه ديال الزيت، وهذا البلاكار هذا غنرجعو من الجهة هنا البنات ما تشوفوا. ماما جات هنا تشل ديك الدجاج، كتعملوا هيدا تفرقوا في الصينية وكتعملوا في الفريغو باش ملي كيقصح كتعملوا في الميكا كيبقى ديك الطروفه معزولين. وهنايا البنات بعد ما سالينا ها البلاكار فين عملتوه، هنايا ديك الغلة عملتو فوق الماكينة د العجين، البانيني عملته هنايا. ايوا هنايا السريجم كنت سديتو، قشيعات هنا خويتهم، رجعت كل حاجة بلاصتها. باقي خصني غير الوقت ديال الكوزينة البنات نعلقو في بلاصتو، باقا كنصبنو وصافي. وهنا حكيت ديك الدجاج، كان الصراحة موسخ بالطلاو هذيك، غسلته مسحته بالدلوان وغسلته بالصابون ومسحته، خرج كيشعل كيشقشق. وتما عندنا واحد الميكه منزله تما ديال العطريه البنات، باقي ما عدلناهاش في بلاصتها. وهنا حتى هاد الجهة هذيك فيه الطلا حتى هو مسحته. ومهم هذه هي كوزينتي المتواضعة. وهنا علقت ديك العطريه هنايا. وهنا بالليل البنات طلع باي يعمر الماء citerne لان كنصبنو، قلنا بلا احتاجنا الماء يعني بلا ما نوقفوا التصبين. ايوا طلع يعمر الماء البنات. وهنايا كيعوض الكومة، كان الليل اللي قلت ضروري نشارك معكم هذه الاجواء وكي كنعمروا الماء البنات. المهم هادشي اللي كاين البنات، ونتمنى هذا الفيديو يا ربي ينال الاعجاب ديالكم، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. وهاد السطح هذا باقي خصو شي تخميله فعاله، ترك هذاك اللوح خصنا نحيدوه من تما، وديك البواده باقي خصهم يتخاسلوش لا ما يتقل ما يتسلقى يعني. ايوا الانسان بشوية بشوية. وهذه هي الدنيا، كل نهار الانسان يلقي حاجة. وهنايا با ماما كيعاودوا الكومة، وشفاء هنايا كتقول لكم عملوا like، عملوا like، عندكم تنساو ماما like. وهنايا هبطت انا نعدل العشاء، عدلت الفريد وعملت القراع، يعني نعمل القراع مقلية والفريت، وعنعدل شوية ديال la sauce المهم مع الثومه والتوابل ديالها، جات يا سلام. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم، يلا بسلامه عليكم، الى الفيديو القادم باذن الله.